يا اخي انا الوحيد لما انام او اكو فئة من الشباب يحلمون احلام المنطق لو اشوفه يلطم على راسه بالنعال. يعني على سبيل المثال، اهلي او باقي العالم يحلمون احلام منطقية والها تفسير، الا اخوكم يحلم صرصور وفحط بالدراجه، لو العزيز مسوي مقابله ويا الكلاب مال محطة وكام شنو عظيم الضيز. يا اخي شنو؟ تخيل حلمت حلم وانا قاعد امشي بالشارع وشفت معركة وملحمة صايرة بين الكلاب والقرود، ودك ملاطم، واحد ضرب الثاني بالنعال. اخير شي شفت چادر ومبين الچادر مال فصل، والنوب شفت الكبير مال قرود والكبير مال كلاب وكلها قاعدة تقول عباك صدق صار فصل. الكبير مال قرود يقول فصلنا 40 كيلو موز، موزة ما تنزل. تخيل تخيل يا خرب، كل هذا الحكي والسالفة كلها حلم، ولما اقعد انضرب صفنة كونية من 1000 سنة ما افك من عندها. ومرات يعني احلم احلام اصلا ما اتذكر ايش حالم، اتذكر بس شاشة سودة هيجي. والله قعدت افكر.